اما لويس فيجو، شو الكاريزما دي تو. لا حمودي، بروح امك، بروح امك لا. يا جماعة، بيريز يخطط لخطف بيدري. انا اعرف هذا خبر محزن، بس يعني هو القرش بعد ما تقدر تسوي له شيء. يعني يوم عن يوم اتاكد انه بيريز مو رئيس نادي محنك، لا، رئيس نادي حقير وخبيث بنفس الوقت. يريد يسوي هذا الشيء بس حتى الاعلام يحكي عنه. والله شنو يريد بيدري الريال مدريد؟ زين، مو انت عندك لواعيب وسط يخبلون وجايك رودري، شو تسوي ببيدري؟ ما تقولي شو تسوي ببيدري. يريد يسوي نفس الحادثة مال لويس فيجو من جابه من برشلونة للريال وخلى الجماهير كلها تنعت بيه الخائن الخائن ويشمرون عليه بهالبطاله ويرجعون لي ورا. بس لا، بيدري اكبر من هذا الشيء، ما اتوقع راح يروح المدريد ولا حتى ينشرى بالفلوس، ولابورتا هم ينطي مو على مود شيء، بس حتى الجماهير لا تقب عليه ولا هو يموت على الفلوس. بيريز حبيبي، بيدري مو للبيع، واذا تريده وهيج كاتل روحك عليه اخذه وانطينا فالفيردي. لا تنسون اللايك والمتابعة، واكتبوا لي برايكم هاي الصفقة راح تتم اذا بيريز خلى راسه وياهم لو.